السلام عليكم. معكم سيمو منصوري، برودكتور دو ميوزيك الكترونيك. اذا اليوم غادي يكون واحد لو كور دانتروداكسيون، واحد المقدمه لابلوتون، كيفاش تنتجو وتسجلوا الصوت في ابلوتون، اللي هو واحد لوجيسيال اللي كيمكننا من اننا نكومبوزيو موسيقى، كيلكو سوا النوع ديال الموسيقى ولا التوجه الموسيقي ديالكم. تقدروا تسجلوا موسيقى اكوستيكيه، زعما كيتار بيانو اتسيتيرا، ولا موسيقى الكترونيه. اذا مشينا اول حاجه ملي كندخلوا، غادي نبداو. اول حاجه ملي كندخلوا كنبغيو نعطيو الايقاع ديال هذا الصوت ديالنا. اذا شنو هو الايقاع ولا البي بي ام؟ البي بي ام هو السرعه واللي من بعد كل دقيقه كيتعاود داك الايقاع ديالنا. اذا باش نصاوبوا البي بي ام كاين هنايا في هاد الخانه. غتختاروا اي بي بي ام. تيمكن لكم تستعملوا واحد لوتي سميتو الميترونوم باش تشوفوا الايقاع ديالكم، وعلى حسب الايقاع اللي كتسمعوا غادي تختاروا الايقاع اللي كيناسبكم سولون ستيل دو ميوزيك اللي باغيين نتوما تبرودويو. نبداو بعدا مثلا نبغيو بالميترونوم باش تعرفوا شنو هو الايقاع وتفهموا هذا الكونسيبت. كيف كيمكن لكم تشوفوا الايقاع ديالنا نتوما، الا زدنا تيزرب، الا هبطنا تيهبط الايقاع. دونك نمشيو لشي ايقاع، نديرو مثلا 120. صافي دابا صوبنا الايقاع ديالنا. اولا باش تقدروا تسمعوا هادشي كيمكن لكم تبركوا على بلاي، ياك؟ ولا لا باغ ديسباس هي باش يمكن لكم ديروا. اليوم غادي نهضروا على ليكرون الثاني. هذا سي كاينين جوج الانواع ديال لي زيكرون، عندك ليكرون دو سيسيون و ليكرون دارونجمون. حنايا بويسكو غادي نخدموا على واحد الكومبوزيسيون، دونك نكومبوزيو هاد لا كومبوزيسيون في ليكرون دارونجمون. اذا دابا شفنا شنو هو البي بي ام، نقدروا نهضروا على النوعيات ديال لي شانيل اللي عندنا. كاينين جوج في ابلوتون، ولا جينيرالمون كاينين جوج الانواع ديال لي شانيل. عندك لي شانيل اوديو ولا شانيل ميدي. اذا الشانيل اوديو، دونك في الشانيل اوديو يمكن لكم تحطوا اي حاجه اللي هي عباره عن صوت. دونك مثلا في ابلوتون عندكم بعض الاصوات اللي يمكن لكم تخدموا. نقصوا شي شويه الصوت. دونك مثلا هذا الصوت هذا اللي هو عباره عن كيك، تيمكن لينا نجيو نحطوه في شانيل اوديو ونلعبو بلاي ولا بلا باغ ديسباس. واحد الحاجه انتريسونت هو ان ممكن هاد الكيك نعاودوه بزاف ديال المرات. مثلا وباش نعاودو خصنا ندوبليكيو. دوبليكي هي تيمكن لك دوبليكي بكونترول دي. تبرك على كونترول دي بزاف المرات كيبقى يدوبليكا وكيتعاود. دابا الا لعبنا هادشي اللي عاد دابا كومبوزينا، حيت دابا راه دخلنا في لا كومبوزيسيون، دونك غادي يعطينا هادشي. نقدروا نجربوا هاد الكيك، نديرو بزاف ديال لي دوبليكاسيون بحال هكا تعطينا هادشي. بي بي 120. دونك فوالا، مثلا حنا دابا صوبنا كيك. نقدروا يمكن لكم تسميوه كيك، تعاودوا ترينيميو ولا تعاودوا تعطيو سميه لهاد الشانيل، حيت هكا ما عندوش معنى. من الاحسن انايا كنعطيكم النصيحه اللي نقدر نعطيكم هو انكم اي حاجه تعطيوها واحد السميه اللي تكون سينيفيكاتيف، باش من بعد نتوما ملي غتكثروا عليكم لي شانيل ما تلفوش.
دونك باش نغنوميو هادشي يمكن لكم ديروا اما رينيم ولا ديريكتومون ديروا كونترول ار وغنسميوه كيك. دونك فوالا دابا سالينا مع لي شانيل اوديو. غادي ندوزو لشانيل ميدي. دونك شانيل ميدي لا بارتيكولاريتي ديالو هو انه هو اللي كيبرودوي الاوديو. Ça veut dire اننا كنحطوا واحد لي زانسترومون اللي كنسميوهم لي زانسترومون فيرتويال اللي من بعد يمكن لينا نلعبوهم في الكلافيي ديالنا ايتترا ونعطيوهم واحد لي نوت ايتترا اللي من بعد غادي نسجلوهم وغادي نحولوهم للاوديو. دونك نشوفوا مثلا دي زانسترومون اللي نورمالمون كيكونوا عندكم ديجا واجدين في ابلوتون ملي كتانستاليوها اول مره. فوالا يمكن لكم تمشيو هنا مثلا نقلبوا على شي بيانو مثلا هذا كتجيو كتحطوه هنا ومن بعد الا بغيتو تلعبوه في الكلافي ديالكم خاصكم ديروا جوج د الحوايج. اولا كتبركوا على هذا البوطون اللي هو كيعني انه ارمي سافو دير انه جايز انه تلعبوا به. ومن بعد كتاكتيفيو هذا البوطون هذا اللي كيسمح لكم انكم تصيفطوا دي سينيو اللي كيتسموا ميدي لهذا الانسترومون ديالكم. دونك يمكن لكم دابا تلعبوا في الكلافي ديالكم مثلا كيو اس دي اف جي وكيوليو هما البيانو. دونك فوالا دابا غادي ندوزو لواحد الفقره اللي اسي انتريسون كيفاش تسجلوا نتوما هاد لي نوت اللي كتلعبوا على الكلافي ديالكم. باش تسجلوهم ديجا كتعرفوا لي نوت اللي خصكم تلعبوا. المهم تحاولوا تمارسوا هذاك لا ميلودي اللي بغيتو تلعبوا ومن بعد غادي نبركوا على هذا البوطون وما تنساوش انكم تكونوا مارمين هذا باش يسجل. دونك ملي غنبركوا على هذا البوطون غادي يعطينا تسجيل. ودابا بيسكو سجلنا هادشي نقدروا نلعبوه كيف ما كنت لكم تشوفوا. دونك كيف ما قلت لكم قبل من الاحسن انكم تبقاو ديما تعطيو اسماء لي سينيفيكاتيف لي شانيل ديالكم. دونك نعاود ندير كونترول ار وغنسمي هادي ميلودي مثلا. وبيسكو عندنا هاد لا فراز هادي ولا هاد لا ميلودي كتعاود نقدروا نديرو كيف ما درنا دوبليكي. كيما دوبليكينا دوبليكينا الكيك هنايا نقدروا ندوبليكيو لا ميلودي ديالنا بزاف المرات كيف ما بغينا. و لا بارتي اللي بغيتو ديبلوكيوها كتكونوا كتسيليكسيونيوهم بعد كتديروا كونترول دي كتبقى دوبليكا كونترول دي كيبقى دوبليكا بزاف المرات. نعاودو نشدو مثلا اون بارتي في هاد الكيك ديالنا ونعاودو ندوبليكيوها هنا خصني نسوبريمي اطون نتوما ندوبليكيوها اوطون دو فوا كو لا ميلودي ديالنا. دونك فوالا دابا شفنا باش نديرو ان بتي ريكاب شفنا لي شانيل اوديو و لي شانيل ميدي. دابا غادي نحاولوا نديرو مثلا نهضروا على لي زيفي. دونك لي زيفي اللي كاينين في ابلوتون عندك جوج انواع ديال لي زيفي. عندك الانواع لي زيفي اوديو و لي زيفي ميدي. اللي كيهمونا في هذه الفقره هما لي زيفي اوديو. مثلا هاد الميلودي ديالنا نقدروا نعطيوها شويه ديال
ديال العمق اجوتيو لها مثلا الريفيرب. الريفيرب هو مثلا هو هذاك الصوت اللي مثلا منين الصوت كيتجبد في الباك جراوند، مثلا ملي كتكون في شي هول كبير ولا شي حاجه وكتهضر. ما نخلطوش مع الصدى، ماشي هو داك الاعاده اللي كتدير الصوت، ولكن بلوتو منين الصوت كيبدا يديسيبا في البعد، يعني كيعطي واحد العمق للصوت ديالك. دونك كتمشي هنايا الاوديو افكت، كتقلب على ريفيرب وفاسيلمون كتشدو كدراكا وتدروبي هنا في الشانيل ديالك. ديجا غنشوفو شنو هو الريفيرب. الريفيرب عنده هنايا الديكاي تايم اللي هو الوقت اللي الصوت غادي ياخد قبل ما يحبس. دونك ديجا نجربو باش نكونو هذا باش نشوفو نكونو اكسبيريمونطيو هادشي مزيان. فوالا نقدروا نديرو هاد الصوت هكا. اذا بلا الريفيرب كيكون بحال هكا، ولكن ملي زدنا الريفيرب عطا ديك لا ديمونسيون شويه الصوت. دونك فوالا نمشي بقى الصوت. فوالا هاد الوقت اللي الصوت كيبقى قبل ما يفيدي هو اللي كنتحكموا به بالديكاي. صا مارش. دونك نقدروا الكيك ديالنا حتى هو ناجوتيو له شي افي. مثلا غادي ناجوتي له مثلا ان فلتر. وشنو هو الفلتر؟ الفلتر هو واحد لوتي اللي كيقدر يبقى يحيد لكم لي فريكونس، اوتوماتيزيوه ويحيد لكم لي فريكونس. مثلا كاين بزاف ديال لي تيب دو فلتر، عندك لو باس با، باس هو، باس بون، ايتترا. دونك حنايا اللي مثلا نقدروا الاوتوماتيزيو. ديجا غادي نهضروا على واحد الكونسيبت دابا جديد اللي غنانترودوي اللي هو الاوتوماتيزاسيون. الاوتوماتيزاسيون هو لو فات انك تقدر بلا ما تخدم لا سوري مثلا مع داكشي غادي وتبقى هذا تسجل ولا اوتوماتيزي هادشي باش انه اوتوماتيكمون فاش يبقى غادي السونغ ديالك تبدل لا فالور ديال هاد الفلتر. نقدروا نديرو شو اوتوماتيزيشن. مثلا كدير له شو اوتوماتيزيشن بحال هكا. ابري مثلا بغيتو يمشي من الزيرو مثلا ويبقى يعطي بشويه لي فريكونس هو غادي مع الصوت. نجربوا هادشي. ديجا الا بغيتو تسمعوا شانيل بوحدو يمكن لكم ديروا سولو، مثلا كتسولو شانيل. دونك نشوفوا هادشي. كتلاحظوا بان الصوت كيبقى يجي بشويه، لي فريكونس كيبقاو يتزادوا. نقدروا نصغروها مثلا كانتروداكسيون صغيره بحال هكا. دونك نشوفوا بجوجهم لي في اللي غادي يعطينا هذا. فوالا دونك دابا صوبنا كيك وميلودي اسي سامبل. دابا لو تروك اللي غادي نهضروا عليه هو درام روك. درام روك هو واحد الراك نورمالمون اللي فيه الاصوات وكيمكن لكم تخدموا باش تصاوبوا لي بيركوسيون ديالكم. مثلا الا بغيتو تصاوبوا درام روك ولا تاخذوا واحد اللي ديجا واجدو تخدموا به، كيمكن لكم تلقاوهم هنايا في الدرامز. ناخذ شي واحد اللي ديجا كاين مثلا بحال هذا، كدراغ اند دروب به ديريكتومون. صافي كيدخل هنا. دونك نقدروا نرينيميو عاوتاني هذا الدرامز ياك، وغادي نحاولوا نكومبوزيو
شي بيتس بالدرامز ديالنا. دونك ديجا باش تكري اون زعما واحد البيانو رول اللي غادي نقدروا نكومبوزيو فيه، اللي دابا هاد الكونسيبت اللي غادي نشوفو هو بيانو رول. تكليك تسيليكسيوني لا بارتي اللي بغيتي تكريي فيها ان بيانو رول ياك، وكدير كونترول شيفت ان. دونك ملي كدير كونترول شيفت ان كيتكريا واحد الباترن، واحد البيانو اللي يمكن لكم تكومبوزيو فيه لي ديفيرون سون ديالكم. باش نسمعوا هاد لي سون نختاروا اللي بغينا نكومبوزيهم اللي ما بغيناش نكومبوزيهم، تيقول لكم تبركوا على هاد البوطون اللي هو ليسن، ومنين تبركوا عليه دونك فوالا ديجا نقدروا نحيدو الديلي شويه هنايا. مثلا نقدروا نديروا شي سنير مثلا اشاك فوا، نبداوها مثلا من هنا مثلا. مثلا نشوفوا شي اليمون اخر. مثلا هذا، وكما كندوبليكيو في الشانيل ديالنا نقدروا ندوبليكيو حتى لي نوت. كتبرك على نوت وكدير لا كونترول دي بزاف ديال المرات. مثلا الا بغيتي فوالا. دابا صوبنا سونغ اللي بسيط، ولكن جينيرالمون نافي لو دور ديال كاينين دي نوسيون بلو بوسي و جو بونس غادي نهضروا عليهم في شي توتوريال واحد اخر، ولكن جينيرالمون جو بونس عندكم كاع لي زيليمون باش تقدروا تبداو تكومبوزيو في ابلوطون. فوالا دونك جيسبر ان هذا التوتوريال يكون عجبكم، و فوالا نيزيتي با انكم تطرحوا اسئله في لاباج ديال كوناكتيف. انا جو سوي ديسپونيبل انكم نجاوبكم على كاع الاسئله ديالكم هذا، ولا خاصكم شي اسيستونس سيتيرا مرحبا نيزيتي با. فوالا ميرسي، ونتمنى انه يكون عجبكم هذا التوتوريال vu la limite ديال الوقت. دونك فوالا، سلامة et bonne journée.